المملكة العربية السعودية تجدد تمسكها بوحدة الصف الخليجي وتؤكد أنها ماضية بثقلها ومكانتها الإقليمية والدولية في حماية وتحسين وحدة دول مجلس التعاون كافة. الرئاسة الفلسطينية تدعو المجتمع الدولي ومجلس الأمن إلى الإسراع بتوفير الحماية الدولية للشعب الفلسطيني، وتحمل حكومة الاحتلال مسؤولية انتهاك حرمة المقدسات الإسلامية والمسيحية، مؤكدة أن الاحتلال سيزول عن الأرض الفلسطينية مهما طال الزمن. تونس تنفي ركوبها قطار التطبيع بعض الدول العربية مع الكيان الصهيوني، وتؤكد تمسكها بحقوق الشعب الفلسطيني في تقرير مصيره وإقامة دولته المستقلة وعاصمتها القدس الشريف. الفوضى تضرب العراق مع تسجيله رقما قياسيا في عدد الأحزاب الراغبة بخوض الانتخابات المبكرة، ومراقبون يصفون الأمر بأنه يمثل مظهرا على تشوه الحياة السياسية في البلاد. منظمة الصحة العالمية تحذر من أن إصابات كورونا الأسبوعية بالعالم سجلت رقما قياسيا نصفها في الأمريكيتين، ورئيس الأمريكي المنتخب جو بايدن يقول إن الجائحة ستزداد سوءا على الرغم من وجود اللقاح. نشرة الأخبار من صوت العرب، أهلا بكم. نبدأ مشاهدين من الشأن الخليجي، وفي تصريحات مبشرة أكدت المملكة العربية السعودية أنها داعمة تماما لوحدة الصف الخليجي وماضية بثقلها ومكانتها الإقليمية والدولية في حماية وتحسين وحدة دول مجلس التعاون الخليجي كافة. جاء ذلك في بيان نقلته وكالة الأنباء السعودية الرسمية وسط مساع حثيثة لإنهاء الأزمة الخليجية، وبعد أيام من إعلان الكويت استضافة السعودية القمة الخليجية في 5 من يناير المقبل. وقال البيان إن المملكة تحرص على وحدة الصف الخليجي وملتزمة بواجبها من منطلق روابط الأخوة والدين والمصير المشترك. وتطرق البيان إلى رصد تاريخي لدور المملكة في توحيد جهود مجلس التعاون الخليجي، مؤكدا أن السعودية تمضي بثقلها ومكانتها الإقليمية والدولية، مستشعرة دورها الريادي في حماية وتحسين وحدة دول المجلس كافة. وأوضحت السعودية وفق البيان أن غاياتها من وحدة الموقف في المقام الأول حماية الأمن الخليجي وجعله سندا منيعا أمام أي محاولات للنيل منه، وحفاظا على مكتسباته وإنجازات مسيرته التكاملية والدفع قدما بالجهد المشترك. وفي أبو ظبي اعتبر وزير الدولة الإماراتي للشؤون الخارجية أنور قرقاش في تصريح على موقع تويتر أن الأجواء السياسية والاجتماعية في الخليج العربي تتطلع إلى إنهاء أزمة قطر والتبحث عن الوسيلة الأمثل لضمان التزام الدوحة بأي اتفاق يحمل في ثنياه الخير للمنطقة. إلا أن الوزير الإماراتي انتقد بعض المنصات القطرية الإعلامية قائلا أنها تبدو مصممة على تقويض أي اتفاق في الخليج العربي رغم أن الأجواء تتطلع إلى إنهاء الأزمة وعودة الأمور إلى طبيعتها. وفي تصريحات تتعلق بالشأن الخليجي، علق النائب الأول لرئيس البرلمان الإيراني على عبور الغواصة النووية الأمريكية USS جورجيا مضيق هرمز ودخولها مياه الخليج العربي وعبور غواصة إسرائيلية قناة السويس نحو الخليج، علق بأن بلاده قادرة على استهدافها. وقال أمير حسين قاضي زاده هاشمي إن القوات الإيرانية قادرة على اصطياد الغواصة النووية الأمريكية بشبكة صيد، مضيفا أن إيران ليست قلقة من التحركات العسكرية الأمريكية مؤخرا في مياه الخليج. وذكر أنه عندما لم تكن لدى بلادها الأدوات التكنولوجية ولم تكن لديها القدرة على المواجهة لم تستطع الولايات المتحدة وإسرائيل حينها فعل أي شيء. أما الآن فطهران تمكنت من إسقاط الطائرة الأمريكية المسيرة العام الماضي.
حقق العراق رقما قياسيا قد يكون غير مسبوق في عدد الأحزاب السياسية التي تقدمت رسميا لتسجيل أوراقها بهدف خوض الاقتراع العام في الانتخابات البرلمانية المبكرة المقررة لشهر يونيو من العام القادم. وكشفت إحصاءات رسمية غير نهائية أن أكثر من 400 حزب وكيان سياسي تقدم بطلب تسجيل لخوض الانتخابات المقبلة. تم منح 230 منها إجازة رسمية تمكنها من المشاركة في الاقتراع، وما زال نحو 80 طلبا بانتظار البت فيها من قبل دائرة شؤون الأحزاب في المفوضية المستقلة للانتخابات، ما يعني أن عدد الأحزاب العراقية التي ستتنافس في انتخابات العام المقبل سيتجاوز 300. ويرى متابعون للشأن العراقي أن استسهال تأسيس الأحزاب والإقبال الشديد عليه يمثل مظهرا على تشوه الحياة السياسية في البلد وسطحيتها وعدم قيامها على الأفكار والبرامج. في رام الله أدانت الرئاسة الفلسطينية اعتداءات المستوطنين التي استهدفت المواطنين وتسببت بإصابة عدد منهم وإلحاق أضرار بممتلكاتهم في الضفة الغربية المحتلة مؤخرا. وشدد المتحدث باسم الرئاسة نبيل أبو ردينة على أن استمرار سياسة تهجير العائلات المقدسية من منازلها والاستيلاء عليها إضافة إلى مواصلة الاعتداءات على المقدسات الإسلامية والمسيحية من خلال الاقتحامات المتكررة من قبل المستوطنين للمسجد الأقصى المبارك. وشدد أبو ردينة دعوة المجتمع الدولي والمجلس الأمن إلى الإسراع بتوفير الحماية الدولية للشعب الفلسطيني وتنفيذ قرارات شرعية دولية بهذا الخصوص، والضغط على الحكومة الإسرائيلية للتحرك من أجل وقف هذه الاعتداءات، مؤكدا أنه لا يمكن أن تبقى إسرائيل تتصرف كدولة فوق القانون. نفت وزارة الخارجية التونسية ما ذكرته صحيفة النيويورك تايمز عن ركوبها قطار التطبيع بعض الدول العربية مع الكيان الصهيوني، مؤكدة تمسكها بحقوق الشعب الفلسطيني. وشددت الوزارة على أن كل ما يروج من ادعاءات في هذا الخصوص لا أساس له من الصحة، وأنه يتناقض تماما مع الموقف الرسمي المبدئي للجمهورية التونسية المناصر للقضية الفلسطينية العادلة والداعم للحقوق الشرعية للشعب الفلسطيني. وأشار البيان إلى أنه يذكر بالموقف الثابت للرئيس قيس سعيد الذي أكد في العديد من المناسبات أن حقوق الشعب الفلسطيني غير قابلة للتصرف ولا للسقوط بالتقادم، وفي مقدمتها حقه في تقرير مصيره وإقامة دولة مستقلة عاصمتها القدس الشريف. وأضافت في بيانها أنها إذ تحترم تونس والمواقف السيادية لمختلف الدول فإنها تؤكد أن موقفها هذا ثابت ومبدئي ولن يتأثر فيه أبدا ولن تؤثر فيه التغيرات في الساحة الدولية. في المقابل وقعت المغرب وإسرائيل والولايات المتحدة أمس الثلاثاء على إعلان ثلاثي مشترك في العاصمة الرباط على هامش الزيارة الرسمية التي يقوم بها الوفدان الأمريكي والإسرائيلي إلى المغرب. وجاء الإعلان خلال مؤتمر صحفي مشترك بين ممثلي الأطراف الثلاثة كشف فيه ناصر بوريطة وزير الخارجية المغربي عن إقامة علاقات دبلوماسية سلمية ودية وكاملة بين المغرب وإسرائيل لخدمة السلام في المنطقة وتعزيز الأمن الإقليمي على حد قوله. وتضمن الإعلان الثلاثي المشترك ثلاثة محاور، أولها الترخيص للرحلات الجوية المباشرة بين الجانبين مع فتح حقوق استعمال المجال الجوي، وثانيها الاستئناف الفوري للاتصالات الرسمية الكاملة بين مسؤولي البلدين وإقامة علاقات أخوية ودبلوماسية كاملة، وثالثها تشجيع تعاون اقتصادي ديناميكي وخلاق ومواصلة العمل في مجال التجارة والمالية والاستثمار وغيرها من القطاعات الأخرى. هذا وتعتزم إسرائيل إجراء انتخابات مبكرة في مارس المقبل بعد فشل البرلمان في الوفاء بالموعد النهائي لإقرار الميزانية لتفرض الانتخابات تحديات جديدة على رئيس الوزراء بنيامين نتنياهو. وتبدأ حملة الانتخابات البرلمانية الإسرائيلية الرابعة في عامين في حين يواجه نتنياهو غضبا شعبيا بسبب النهج الذي اتبعه في التصدي لأزمة كورونا واتهامات جنائية بالفساد موجهة له بساحات القضاء. وسيواجه نتنياهو
نتنياهو الأطول بقاء في السلطة، منافسا جديدا من تيار اليمين وهو جدعون ساعر المنشق عن حزب ليكود الذي يتزعمه نتنياهو. وأظهر استطلاع للرأي نشرته هيئة البث الإسرائيلي أن ساعر لديه شعبية مماثلة لشعبية نتنياهو. هذا وطالب رئيس القائمة المشتركة أيمن عودة بضرورة الحفاظ على القائمة بكل مكوناتها. ها أنا آخر من يترك قاعة الهيئة العامة للكنيست 23. بدي أقول لكم إنه أجينا لها بهمة كبيرة مع 15 مقعد موحدين. للأسف الشديد صارت مشاكل داخل القائمة المشتركة، بس أماني بأعناقنا جميعا وأماني بأعناق أبناء شعبنا إنه يضغطوا علينا تماما كي نعود إلى هنا موحدين وفقط موحدين بالقائمة المشتركة ومع تمثيل كبير. يجب أن نذكر إنها وحدة في زمن اللا وحدة، إنه 15 مقعد لأول مرة، إنه إحنا منعنا نتنياهو وصل 61 تكون عنده حكومة منسجمة كل جرائمه ينفذها بأبناء شعبنا، إحنا منعناه وفرضنا شرعيتنا على قطاعات واسعة. وأيضا إنجازات مدنية آخرها قبل ساعة إزالة الحواجز بقضايا التخطيط والبناء، عمليا إكمال تجميد قانون كامينيتس. إحنا لازم نرجع موحدين وأقوياء. داهمت قوات الاحتلال الإسرائيلي فجر اليوم منزل الشهيد محمود كميل في بلدة قباطية جنوب جنين، وقامت بتفتيشه وعبثت بمحتوياته وعاثت فيه خرابا واستجوبت أفراد العائلة كافة. وأفادت مصادر محلية لصوت العرب أن قوات الاحتلال اعتقلت الشاب محمد توفيق يوسف كميل. واصلت سلطات الاحتلال الإسرائيلي ضربها بالقوانين الدولية عرض الحائط، وشرعت اليوم بإقامة بؤرة استيطانية جديدة قرب دير جرير شرق رام الله. يذكر أن المستوطنات تلقى رفضا فلسطينيا وعربيا ودوليا على جميع المستويات باعتبارها حجر عثرة أمام عملية السلام. طرحت عودة وزير الدفاع الجزائري السابق الجنرال خالد نزار إلى بلاده مؤخرا جدلا كبيرا في الساحة الجزائرية بسبب ارتباطها بالتطورات المتسارعة في هرم السلطة، خصوصا مع الحديث عن تهاوي تكتل قائد الجيش السابق الجنرال الراحل أحمد قايد صالح مقابل عودة قوية لمن كانوا يعرفون بصقور المؤسسة العسكرية. وكشف مصدر مطلع أن النزار عاد إلى الجزائر بعدما تحصل على ضمانات بإعادة المحاكمة، الأمر الذي يعطي الانطباع بأن هذه العودة هي جزء من ترتيبات التسوية داخل الحكومة التي تعيش في وضع قلق بسبب الوضع الصحي للرئيس عبد المجيد تبون، فضلا عن التطورات الإقليمية سواء فيما يتعلق بالموقف الأمريكي الداعم للمغرب في قضية الصحراء أو ما اتصل بالتطبيع مع إسرائيل، فضلا عن ترتيبات تجرى في ليبيا لا تراعي مصالح الجزائر وأمنها القومي. في تطورات الشأن الأمريكي، وقبل أقل من شهر من مغادرته البيت الأبيض، رددت رئيسة مجلس النواب نانسي بيلوسي أمام العديد من السياسيين في واشنطن العاصمة أنها تريد التأكد من مغادرة الرئيس المنتهي ولايته دونالد ترامب المكتب البيضاوي بطريقة أو بأخرى، بعد أن واصل الإيحاء بأن خصمه الديمقراطي رئيس المنتخب جو بايدن قد فاز بشكل غير عادل. وأخبرت بيلوسي فريقها بأنها لا تستطيع الانتظار حتى تنتهي ولاية ترامب، وأضافت أثناء انخراطها في مناقشات لقانون الإغاثة لمواجهة تداعيات كورونا أنها تعد الساعات حتى يرحل.
في تطورات جائحة العصر، حذرت منظمة الصحة العالمية أن إصابات كورونا الأسبوعية سجلت أعلى مستوى منذ بدء الجائحة، وأن نصف الإصابات في الأمريكيتين. وتظهر البيانات استمرار اتجاه تزايد الإصابات هذا الشهر بعد بدء عمليات التطعيم في بعض البلدان. وقالت المنظمة في تقريرها الوبائي الأسبوعي إن الحالات الجديدة زادت 6% أو 4.6 من عشرة مليون في الأسبوع المنتهي في 20 من ديسمبر، وارتفعت الوفيات الجديدة 4% أو حوالي 79 ألفا في الفترة نفسها. وفي واشنطن قال الرئيس الأمريكي المنتخب جو بايدن إن جائحة كوفيد-19 ستزداد سوءا على الرغم من وصول اللقاحات، وحث الأمريكيين على توخي الحذر في الأشهر القادمة. وأوضح بايدن أن الخبراء يقولون إن الأمور ستزداد سوءا إذ يبلغ متوسط معدل الوفيات ما يقارب من 3000 شخص يوميا، وهذا يعني خسارة عشرات الآلاف من الأرواح خلال أشهر، مشيرا إلى أن اللقاح لن يوقف ذلك، مؤكدا أنه سيقدم خطة ترسم مسار البلاد للمضي قدما في مكافحة الفيروس. من جهة أخرى أكد رئيس المنتخب أن الهجوم الإلكتروني الواسع الذي نسب إلى روسيا واستهدف وكالات حكومية في الولايات المتحدة ومسؤولين كبار لا يمكن أن يبقى من دون رد، مطالبا باتخاذ قرارات مهمة بحق المسؤولين عما حصل بهدف محاسبتهم. وأضاف أن هذا الهجوم وقع على مرأى من ترامب في حين لم يكن ينظر. وفي موسكو أكد الرئيس الروسي فلاديمير بوتين فعالية الاستخدام المتزامن للقاحين الروسي والبريطاني المضادان لفيروس كورونا، وشدد بوتين على ضرورة تسخير إمكانات المجتمع الدولي للانتصار على الفيروس. التقرير التالي بالتعاون مع قناة روسيا اليوم يسلط الضوء على هذا الموضوع. وثيقة تعاون مشترك وقعت بين مركز جمالية وشركة استرازينكا البريطانية وصندوق الاستثمار المباشر الروسي وشركة إيرفارم الروسية في مجال البحوث وتطوير اللقاحات اللازمة ضد انتشار فيروس كورونا. الرئيس فلاديمير بوتين هنأ أطراف الاتفاق وأشاد بهذه الخطوة مشددا على أهمية استخدام كل إمكانيات التعاون الدولي لتقريب اللحظة التي ستتم فيها هزيمة الفيروس التاجي. إن التزامكم بالشراكة سيكون أمرا مثاليا وجيدا ومقنعا لجمع القوى العلمية والتقنيات والاستثمارات من أجل هدف مشترك يتمثل في حماية حياة وصحة وسلامة ملايين البشر على كوكب الأرض. الفيروس التاجي يطور نفسه ضد البشر، وهذا ما كشفت عنه بريطانيا مؤخرا، ما دفع بحالة من الذعر في القارة العجوز. لكن رئيس صندوق الاستثمار الروسي المباشر يؤكد اليوم أن المصل الروسي سبوتنيك في فعال حتى في الطفرة الجديدة للفيروس. الطفرة الجديدة لكوفيد التي ظهرت في بريطانيا مؤخرا تثير قلقنا. هذا الأمر يؤكد أهمية العمل المشترك لمحاربة كورونا. هذا الفيروس قد يحمل الكثير من المفاجآت في المستقبل، لكن الخبر الجيد هنا هو أن مصل سبوتنيك في فعال ضد التحول الجديد للفيروس، وكانت هناك تحولات سابقة لكنها لم تؤثر على فعالية المصل الروسي والتي تبقى بين 90 إلى 100%. الجانب الروسي أعلن استعداده لتزويد أوروبا بالمصل الروسي في حال ضرورة، مؤكدا على ضرورة العمل الجماعي لا التنافسي في سبيل القضاء على الفيروس. فيما أكد مدير مركز جمالية أن التجارب المشتركة للقاحات ضد فيروس سبوتنيك الخامس وإسترازينكا ستبدأ قريبا دون ذكر التفاصيل. كثفت سلطات محلية في العاصمة اليمنية المؤقتة عدن من إجراءاتها الاحترازية للوقاية من مخاطر عودة انتشار جائحة كورونا. وقال مراسل صوت العرب في اليمن عبد العزيز العامر إن أعمال النزول الميداني واللقاءات المكثفة للجنة الطوارئ لمنافذ العاصمة عدن تواصلت، وذلك للإطمئنان على سلامة وسلاسة الإجراءات الاحترازية في ميناء عدن أهم المنافذ البحرية اليمنية. النزول اليوم من قبل لجنة الطوارئ برئيسها وأعضائها إلى العمل موانئ عدن للتعرف على الإجراءات المتبعة في الميناء لمكافحة جائحة كورونا. طبعا نحن
وضحنا الأخ العزيز محمد شاذلي الأستاذ محمد شاذلي وأعضاء اللجنة ما البروتوكول المطبق في الميناء. ميناء عدن طبعا كان أنا أعتقد أول مرفق أو منشأة اقتصادية عامة في عدن طبقت بروتوكول خاص بها لمكافحة هذه الجائحة، ونحن مستمرين عليها. ووضحنا للأخ رئيس اللجنة والأعضائها ما هي الإجراءات المتبعة في ميناء عدن. اعتذرت رئيسة الوزراء الاسكتلندية نيكولا ستريغن بسبب انتهاكها لوائح مكافحة فيروس كورونا ونزع قناع وجهها، ونشرت وسائل إعلامية صورا لها بدون قناع الوجه الذي ترتديه عادة أثناء تشييع جنازة موظف حكومي توفي بسبب كوفيد-19. وتنص لوائح مكافحة فيروس كورونا للحكومة الاسكتلندية على ضرورة ارتداء أقنعة الوجه في أماكن الضيافة. وفي أرقام الجائحة سجلت كوريا الجنوبية 1092 إصابة جديدة في 24 ساعة الأخيرة، في ثاني أعلى حصيلة إصابات منذ انتشار الوباء. وأغلقت السلطات جميع منتجعات التزلج والمواقع السياحية الشتوية في محاولة لوقف انتشار المرض خلال عيدي الميلاد ورأس السنة. نبقى في تداعيات الجائحة، حيث رفعت فرنسا قيود السفر التي فرضتها في وقت سابق على بريطانيا بعد ظهور سلالة جديدة واسعة الانتشار من الفيروس على أراضيها. وبحسب بيان صادر عن وزارة المواصلات البريطانية، فقد وقع البلدان بروتوكولا ينص على استئناف حركة المواصلات الجوية والبحرية وسكك الحديد بينهما اعتبارا من صباح الأربعاء. ووفق البروتوكول فإن أي شخص يرغب في السفر من بريطانيا إلى فرنسا سيكون مضطرا لإجراء اختبار كورونا خلال 72 ساعة قبل السفر، ولا يسمح لأي شخص لم يقدم وثائق تفيد سلبية اختباره بركوب وسائل المواصلات. وافق الكونغرس الأمريكي على تقديم مساعدات بقيمة 700 مليون دولار إلى السودان، وعلى مساعدات عسكرية لمصر بقيمة $1.3 مليار، وفقا لمشروع القانون الذي تزامن مع إقرار حزمة ضخمة من برامج المساعدات والإغاثة المحلية لمواجهة تداعيات كوفيد-19. فقد حصل كيان الاحتلال الإسرائيلي على مبلغ إضافي قيمته $500 مليون ينفصل عن المساعدات السنوية الدورية. وانتقد العديد من المشرعين الأمريكيين تخصيص مبلغ $10 ملايين إلى باكستان لدعم برامج التنوع الاجتماعي. بحث النائب الأول لرئيس مجلس السيادة السوداني الانتقالي الفريق أول محمد حمدان مع الوفد الإثيوبي الذي وصل الخرطوم برئاسة نائب رئيس وزراء إثيوبيا ووزير الخارجية ديميكي ميكونين، بحث العلاقات الثنائية بين السودان وإثيوبيا وسبل دعمها وتطويرها. وأشارت مديرة مكتب صوت العرب في السودان نهلة عبد الوهاب إلى أن الزيارة تأتي ضمن ترتيبات استئناف اجتماعات اللجنة السياسية العليا للحدود بين البلدين التي بدأت يوم أمس وتستمر لمدة يومين. أوقفت السلطات الأمنية التركية في ولاية سقاريا شمال غرب البلاد 6 مواطنين عراقيين يشتبه بانتمائهم لتنظيم داعش الإرهابي. وذكر بيان صدر عن النيابة العامة في سقاريا أنها أوقفت أجانب مشتبه بهم بعد حصولها على معلومات تشير إلى قيامهم بأنشطة مسلحة في مناطق النزاعات في إطار تحقيقاتها ضد التنظيم الإرهابي. وضح أن الشرطة عثرت على الكثير من المواد الرقمية فضلا عن عدد من الوثائق الشخصية المزورة خلال عملية البحث في منازل الموقوفين.
عثرت الشرطة الكندية في تورنتو على جثة ناشطة باكستانية في مجال حقوق الإنسان كانت تعيش في منفاها في كندا، ولجأت كريمة محارب المعروفة أيضا باسم كريمة بلوش إلى كندا بعدما اتهمتها الحكومة الباكستانية بالإرهاب. وقالت شرطة تورنتو في بيان إن التحقيق في وفاتها لا يتم التعامل معه حاليا على أنه قضية جنائية، ولا يبدو أن هناك أي ظروف مريبة. أطلقت اليابان طائرات مقاتلة بعد أن رصدت طائرات عسكرية روسية وصينية بالقرب من البلاد بحسب ما أعلنته الحكومة اليابانية اليوم الأربعاء. وقال مسؤول في وزارة الدفاع اليابانية أنه تم إرسال الطائرات المقاتلة بعد رصد 4 مقاتلات صينية وطائرتين روسيتين، وهي تحلق جنوب غرب اليابان وكوريا الجنوبية ومنطقة فوق بحر الصين الشرقي. إلا أن وزارة الدفاع الروسية ذكرت أمس الثلاثاء أن روسيا والصين نفذتا ثاني دورية جوية مشتركة لهما في تلك المناطق منذ يوليو من العام الماضي. نشرت وزارة الدفاع الأمريكية مجموعة من البوارج الحربية قبالة سواحل الصومال لدعم انسحاب حوالي 700 جندي من البلاد الأفريقي المضطرب. وقالت القيادة الأمريكية في أفريقيا في بيان إن المجموعة البحرية ستساعد في نقل الأفراد العسكريين والمدنيين الأمريكيين من الصومال إلى مواقع عمليات أخرى في شرق أفريقيا مع الحفاظ على الضغط على المتطرفين العنيفين ودعم القوات الشريكة. وشدد قائد العمليات الخاصة الأمريكية في أفريقيا الميجور الجنرال دافيجين أندرسون على أن وصول المجموعة يظهر عزم واشنطن على دعم شركائها وحماية قوتها خلال هذا الانتقال. نشرتنا متواصلة مشاهدينا، ولكن في شقها الاقتصادية مع ربا. صباح الخير ربا. صباح الخير جيهان، وأهلا بكم مشاهدينا إلى نشرة اقتصادية جديدة. نبدأها كالعادة بأهم العناوين. الاستثمار الأجنبي المباشر في السعودية يرتفع بنحو 8% ويتخطى $2,500,000,000 في 6 أشهر. المغرب والبنك الدولي يوقعان 3 اتفاقيات تمويل بقيمة $800 مليون لدعم قطاعات اقتصادية. صندوق النقد الدولي يتوقع انكماش اقتصادية دول المنطقة الشرق الأوسط المصدرة للنفط بمعدل 6% خلال العام الحالي. أهلا بكم من جديد. ارتفعت مؤشرات البورصات العربية والخليجية خلال تداولات اليوم بعدما صعدت أسواق الكويت، البحرين، مسقط، دبي، أبو ظبي والبورصة المصرية. في المقابل انخفضت السوق السعودية والبورصة القطرية. ارتفع معدل الاستثمار الأجنبي المباشر في السعودية بنسبة 7.19% خلال النصف الأول من العام الجاري، ليصل إلى $2,560 مليون مقارنة بالفترة ذاتها من العام الماضي.
وقالت وزارة الاستثمار السعودية أنه تم إصدار 306 تراخيص استثمارية خلال الربع الثالث من العام الحالي بزيادة سنوية بلغت 21%، مبينة أن الهند ومصر استحوذت على أكبر عدد للمشاريع الأجنبية في السعودية ثم المملكة المتحدة ولبنان. من المرجح أن تعاني الإمارات العربية المتحدة هذا العام من انكماش اقتصادي أعمق مما كان متوقعا في السابق، متأثرة بالاضطرابات الناجمة عن جائحة فيروس كورونا وانخفاض أسعار النفط. ورجح مصرف الإمارات المركزي انكماش الناتج المحلي الإجمالي للثاني أكبر اقتصاد في العالم العربي بنحو 6% خلال العام الجاري، متوقعا أن يتأثر الاقتصاد بتداعيات انخفاض الطلب العالمي على النفط بسبب تقلص الأنشطة في جميع أنحاء العالم بما في ذلك النقل والسفر الدولي. في المقابل رجح المصرف أن ينمو الناتج المحلي الإجمالي غير النفطي بنسبة 3.16% في العام المقبل، مدعوما بزيادة الإنفاق المالي وزيادة الائتمان والتوظيف فضلا عن الاستقرار في سوق العقارات. أعلنت شركة بيبي عمان إكمال أول عملية تحفيز إنتاج لأحدى الآبار عن طريق التصديع الصخري في المربع رقم 61 والذي يقع في حقل غزير، وقامت بها شركة أبراج لخدمات الطاقة. ويعتبر حقل خزان وغزير في سلطنة عمان من الحقول ذات المكامن الضيقة، حيث تتمركز هيدروكربونات الغاز والمكثفات النفطية في مكامن صخرية ضيقة غير قابلة للتدفق، الأمر الذي يتطلب تحفيزا للبئر عن طريق عملية التصديع الصخري من خلال ضخ سوائل ومواد خاصة بنسب دقيقة لتحرير هذه الهيدروكربونات والسماح بتدفقها بمعدلات أكبر لتكون مجدية اقتصاديا. يقترب لبنان بخطوات متسارعة نحو كارثة وفوضى اجتماعية مع توجه الدولة إلى رفع الدعم تدريجيا عن المواد الغذائية والأدوية والمحروقات من دون توفير أي ضمانات اجتماعية بديلة، وذلك بعدما تراجع الاحتياطي من العملات الأجنبية في مصرف لبنان بشكل غير مسبوق. مديرة مكتب صوت العرب في بيروت جوال مارون وفتنا بالتقرير التالي، نتابع. لا يزال موضوع الدعم ورفعه هو حديث الساعة، حيث ينهمك المواطن اللبناني بلقمة عيشه ناظرا إلى ما تحمل له الأيام المقبلة. فرفع الدعم يعني الوصول إلى حياة معيشية مرتفعة السعر أكثر من الآن، علما أنه حتى في الوقت الحاضر يعاني هذا المواطن من سوء الإدارة وارتفاع الأسعار بطريقة جنونية. وإلى ذلك من أبرز هذه القطاعات قطاع الدواء، بالإضافة إلى أمور أخرى تتعلق بتخفيض كلفة فاتورة الدواء اليوم على المواطن من خلال اعتماد الأدوية الجينيريك وعدم احتكار هذا الأمر من قبل البعض اللي كان عم بيصير بالفترات السابقة وعم بيرتب أعباء إضافية على المواطنين. كما وكشف حاكمي مصرفي لبنان في حديث إعلامي أنه ما زال لدينا أكثر من 2 مليار دولار لاستخدامها في الدعم، ولن نمس بالاحتياطي الإلزامي، وتم سحب 30 مليار دولار من الودائع الموجودة في المصارف اللبنانية خلال عام واحد. فاتورة الدواء والانتقال إلى الجينيريك، وقدرنا كمان بهالمجال اليوم نعمل خطوة نوعية وانتقال نوعي، بأنه اليوم صار فينا لنخفف فاتورة الدواء نتكل على قصة الجينيريك. قطاع الدواء كباقي القطاعات مهددة برفع الدعم، ولذلك في ظل هذه الأوضاع الاقتصادية ليس من المفترض المس بأي من هذه القطاعات الحيوية. ماذا ينتظرنا في المستقبل؟ ما علينا سوى الانتظار. جوال مارون لصوت العرب، بيروت. وقعت وزارة المالية المغربية 3 اتفاقيات تمويل مع البنك الدولي بقيمة 800 مليون دولار لدعم قطاعات استراتيجية في المملكة المغربية. وقالت وزارة المالية أن التمويلات تتوزع بين الحماية الاجتماعية كمحاربة الفقر ودعم قطاع التأمين الصحي بقيمة 400 مليون دولار، وبرنامج الحكومة الزراعي بقيمة 250 مليون دولار، إضافة إلى تمويل بنحو 150 مليون دولار لمجال النقل. وشهدت المديونية العامة للمغرب ارتفاعا ملحوظا خلال العام الجاري بسبب تداعيات كورونا وعدم قدرة الحكومة على تلبية النفقات الجارية من الإيرادات المحلية.
بحث وزير النقل السوداني هاشم بن عوف مع وزيرة النقل الأثيوبية ديك مويت موقس مشروع الربط السككي بين الخرطوم وأديس أبابا. وشدد عوف على أهمية التعاون مع أثيوبيا ومؤكدا أن الربط السككي يتيح لأديس أبابا الاستفادة من الموانئ السودانية في حركة الصادر والوارد وينشط التجارة البينية بين البلدين. في سياق متصل اجتمع مع مدير عمان بشركة الخطوط الجوية السودانية ياسر تيمو وتمت مناقشة أوجه التعاون بين البلدين في مجال الطيران. توقع صندوق النقد الدولي انكماش اقتصاديات دول منطقة الشرق الأوسط المصدرة للنفط بمعدل 6% خلال العام الحالي، بعد أن شهدت أسعار الخام أصعب تراجعات منذ عقود بسبب تأثيرات جائحة كورونا، في حين تختلف تأثيرات الجائحة على الدول المستوردة للنفط بحسب الدولة، إذ ستنفرد مصر بتحقيق نمو إيجابي مقابل معاناة باقي البلدان من نمو سلبي. وأوصى جهاد أزعور مدير إدارة الشرق الأوسط وآسيا الوسطى في صندوق النقد الدولي دول المنطقة بتسريع عملية الدعم من خلال إقرار حزم التحفيز المالية وضخ استثمارات في جميع القطاعات. أعلنت تركيا اكتشاف احتياطيات من الذهب تقدر قيمتها بنحو 6 مليارات دولار. وأكدت شركة كوبراتاش للتعدين التركية أنها ستتولى عملية استخراج الذهب من المنجم، مبينة أن الحكومة وضعت خطة لمدة 2 من أجل بدء إسهام هذا المعدن الثمين في الاقتصاد التركي. يأتي الاكتشاف في وقت يشهد فيه العالم زيادة في الطلب على الذهب الذي يعد ملاذا آمنا في ظل أزمة فيروس كورونا المستجد التي عصفت بالاقتصاد العالمي. والآن ما بيان بأسعار العملات والمعادن الثمينة والنفط. وصلنا إلى ختام النشرة الاقتصادية، شكرا لكم ونعود إلى جيهان في النشرة السياسية. شكرا لك ربا. والآن مشاهدينا إلى الجولة الرياضية مع عبد الغفور. صباح الخير عبد الغفور. تفضل. المحطة الرياضية، مرحبا بكم. اليابان تحدد ميزانية الإجراءات المتعلقة بمكافحة وباء كورونا المستجد خلال الأولمبياد، واللجنة المنظمة تسعى لوضع أنظمة تدعم وفرة الإنفاق رغم الجائحة. بروتوكول تعاون تاريخي بين وزارة الشباب والرياضة المصرية وإحدى شركات الميديا، والوزير يقول إن جائزة الأفضل عربيا ستضاهي الأوسكار في الفن. في ملف الحصاد الرياضي، سياسة تعاقدات خاملة في ظل ضعف المعروض وندرة الطلب إلى جانب إصابة بالجملة ضمن مظاهر المستديرة في 2020. مرحبا بكم من جديد. كشف منظمون يابانيون اليوم الأربعاء أن الميزانية المعدة لإجراءات مكافحة انتشار وباء كورونا المستجد تحديدا خلال دورة الألعاب الأولمبية في طوكيو العام المقبل بلغت فعليا 900 مليون دولار أمريكي. وشدد المنظمون على أن تكاليف تأجير الألعاب الأولمبية الصيفية ومن بينها إجراءات الوقاية من الفيروس التاجي وصلت إلى 2.8 مليار دولار، لتبلغ القيمة الإجمالية لاستضافة الأولمبياد نحو 15 مليار و400 مليون دولار. وأبلغ تشيرو موتو الرئيس التنفيذي للأولمبياد الصحفيين برغبة الحكومة اليابانية بوضع أفضل أنظمة تدعم تقليص الإنفاق رغم التداعيات الكارثية للجائحة.
قال وزير الشباب والرياضة المصري أشرف صبحي إن العمل مستمر في إطار تحضيرات تلامس الواقع للإعلان قريبا جدا عن جائزة رياضية عربية كبرى تستضيفها وتنظمها القاهرة سنويا، على أن يتم منحها للرياضي العربي الأفضل في عام على غرار الأوسكار في عام 2000 والتمثيل. وأوضح صبحي خلال مؤتمر صحفي أن البصمة الرياضية المنتظرة ستكون عربية بامتياز، على أن يتم تسجيل حقوقها في الاتحاد الدولي بمتابعة النظام التحكيمي على مدار عام وليس قبيل أيام قليلة على التصويت. بنتفاعل بشكل كبير جدا، بنشجع دور القطاع الخاص معانا بمنتهى الشفافية ومنتهى القوة في كل أعمالنا، سواء في الجانب الاقتصادي، في الاستثماري، في الجوانب الخدمية بشكل كبير. احنا كنا محتاجين حاجة تكون مميزة لتحفيز الرياضي العربي واللي موجودين في المجال العربي، وتكون بصمة سنوية موجودة نشترك فيها كلنا، ويكون العمل غير تقليدي. يعني احنا نهجنا في وزارة الشباب والرياضة يعني في جوائز كتير موجودة، ولو رحنا للإرث الثقافي والفني على المستوى العالمي دايما نقول حفلة الأوسكار السنوية في أكاديمية الفنون الأمريكية بصمة واحدة في العالم موجودة، العالم كله بيشاهدها، ليها المنتج ترويجي بتقام بشكل معين. طب احنا ليه ما نعملش ده في الرياضة؟ احنا بنبدأ البصمة دي في الفترة الحالية على المستوى العربي، وأنا كمان يمكن هقدم ده بصفتي رئيس المكتب التنفيذي لوزراء الشباب والرياضة العرب، هقدمه كمان في يعني لزملائي السادة وزراء الشباب والرياضة على المستوى العربي هذا المشروع، علشان كمان نحطه تحت الأمبريلا العامة لجامعة الدول العربية من خلال يعني وزارة الشباب والرياضة في مصر بنقدمه. لكن الهدف الأساسي وموجود معانا الكابتن المحبوب الكابتن أحمد حسن، يعني كما يعني ليه لقبين بصراحة، هو يختار الصقر ولا العميد معرفش بقى انتوا اللي تقولوا، فإن هو يكون ممثل لهذا الموضوع معانا ده شيء نبيل وشيء كويس جدا. قال عضو لجنة التحكيم الخاصة بجائزة الأفضل عربيا المزمع تنظيمها في مصر إيهاب الخطيب إن هناك عدد من المعايير الحيوية التي سيتم اعتمادها لاختيار المشاركين في المسابقة الرياضية العربية الأولى تحت مسمى ذا فيرست. وكشف الخطيب في تصريحات خاصة للمراسلة الرياضية لدى مكتب صوت العرب في القاهرة رباب سعيد إن الاختيار للجائزة لا بد وأن يتطابق مع المسمى من حيث التجهيزات والشفافية والنزاهة وكذلك المنافسة. عايزة أعرف من حضرتك، هل هناك بعض المعايير اللي تعتقد من وجهة نظرك أنها من المفروض أنها منوطة بالأندية، خاصة وإحنا لدينا في الفرق بعض المحترفين؟ أولا برحب بحضرتك ومشاهدينك الكرام. ثانيا احنا عندنا يعني الحمد لله يعني من أول مكالمة وإبلاغي اللي أنا عضو لجنة تحكيم في المسابقة، فالواحد شايف أن الأمور تمشي بشكل كويس. دايما عندنا بعض المبادرات الدولية في المسابقات الرياضية وكده، لكن فعلا زي ما انت بتقولي مفيش معيار محدد، مفيش جهة كبيرة بتشرف عليها. لما يكون الجهة الكبيرة اللي بتشرف فيها وزارة الشباب والرياضة المصرية من خلال قامات محترمة جدا، هيبقى في نوع من التنافس. انا لسه بقول ان الاقطار العربية والرياضات العربية دخلت في منافسات كبيرة جدا، عندنا نجوم في كل اقطار الوطن العربي تخطوا مرحلة العالمية بشكل كبير جدا. عندنا النقل التلفزيوني والبرامج الرياضية في معظم أقطار الوطن العربي بقى فيها تكنولوجيا رهيبة جدا تضاهي التكنولوجيا اللي موجودة في التلفزيونات الأوروبية، فبالتالي لما تيجي تعملي حاجة ذا فيرست على مستوى الوطن العربي لازم تبقى ذا فيرست، بمعنى ذا فيرست في التجهيزات، ذا فيرست في التجهيز، ذا فيرست لمن سيتم اختيارهم للمنافسة بكل المعايير الأخلاقية والرياضية والمجتمعية والعربية، وبالتالي لازم يبقى في مضمون نشتغل عليه. انا شايف ان احنا كلنا قادرين نشتغل على المضمون ده، شايف اننا هندي ثقة كبيرة جدا جدا من خلال الجوائز للمتقدمين علشان يبقى لها بعد كده الشكل الكبير، بدايات كويسة جدا ونهايات ان شاء الله تكون ماشية مع نفس الطموح. وفي ملف الحصاد الرياضي في 2020 شهدت أندية العالم خصوصا في الدوريات الخمسة الكبرى سياسة تعاقدات مملة وخاملة للغاية ارتكزت في مجملها على ضعف المعروض وندرة الطلب،
بالنظر إلى الكارثة المالية الحقيقية التي طالت الأخضر واليابس، ناهيك عن التداعيات والآثار المتراكمة للجائحة الصحية منذ فبراير الماضي وحتى الساعات أو الأيام الأخيرة في العام 2020. شهد عام 2020 العديد من الظواهر الكروية التي غيرت شكل منافسات الموسم، كان أبرزها تغير سياسة التعاقدات بين الأندية وتعرض اللاعبين للإصابات بشكل ملحوظ، بالإضافة إلى عدد من الظواهر فرضت نفسها على الساحة في عام استثنائي سيطر عليه فيروس كورونا. فقبل العام الجاري برزت بقوة سيطرة الأموال على كرة القدم، وكان من الطبيعي إبرام صفقات بمقابل مالي خرافي ربما يتجاوز 100 مليون يورو، حتى أنه بلغ 222 مليون يورو في صفقة هي الأغلى في تاريخ المستديرة بانتقال البرازيلي نيمار دا سيلفا من برشلونة إلى باريس سان جيرمان. ولكن يبدو أن هذه السياسة تغيرت، إذ انخفض السقف المالي للصفقات بين الأندية، ويكفي القول بأن أغلى صفقة هذا العام كانت بمقابل 80 مليون يورو، وانتقل بموجبها الألماني كاي هافرتس من لايبزيغ إلى تشيلسي خلال الميركاتو الصيفي الماضي. كما تغيرت الأرقام في الصحف الرياضية العالمية، فبعد أن كانت التقارير تشير إلى مبالغ خيالية لصفقات محتملة لانتقال نجوم كبار، تقلصت هذه المبالغ بشكل مثير خلال 2020، ويرجع السبب الرئيس في هذا التغير إلى الأزمة الاقتصادية التي ضربت أندية العالم بسبب تأثيرات الوباء، وما تبعها من توقف النشاط فترات طويلة أدى بدوره لخسائر غير مسبوقة على مستوى جميع الأندية. وفي 2020 أيضا طغت ظاهرة إصابات اللاعبين بشكل كبير، وهو ما أثر على أداء الأندية الكبرى في البطولات ووضع المدربين في ورطة فنية. ولعل أبرز مثال على ذلك ما تمر به أندية مثل ليفربول الإنجليزي وريال مدريد الإسباني، اللذين يعانيان غياب مجموعة كبيرة من نجوم التشكيل الأساسي وبشكل متتالي، والسبب يعود إلى ضغط المباريات في وقت قصير بغرض تعويض فترة توقف النشاط الكروي التي أدت إلى تأجيل مباريات وبطولات عدة وأربكت رزنامة 2020. نهاية المحطة الرياضية، عودة إلى جيهان، إلى اللقاء. شكرا لك عبد الغفور. والآن مشاهدينا إلى عرض سريع لدرجات الحرارة في بعض المدن والعواصم العربية. وفي ختام هذه النشرة مشاهدينا إليكم تذكيرا بأبرز ما جاء فيها. المملكة العربية السعودية تجدد تمسكها بوحدة الصف الخليجي وتؤكد أنها ماضية بثقلها ومكانتها الإقليمية والدولية في حماية وتحسين وحدة دول مجلس التعاون الكافة.
الرئاسة الفلسطينية تدعو المجتمع الدولي ومجلس الأمن إلى الإسراع بتوفير الحماية الدولية للشعب الفلسطيني، وتحمل حكومة الاحتلال مسؤولية انتهاك حرمة المقدسات الإسلامية والمسيحية، مؤكدة أن الاحتلال سيزول عن الأرض الفلسطينية مهما طال الزمن. تونس تنفي ركوبها قطار تطبيع بعض الدول العربية مع الكيان الصهيوني، وتؤكد تمسكها بحقوق الشعب الفلسطيني في تقرير مصيره وإقامة دولته المستقلة وعاصمتها القدس الشريفة. الفوضى تضرب العراق مع تسجيله رقما قياسيا في عدد الأحزاب الراغبة بخوض الانتخابات المبكرة، ومراقبون يصفون الأمر بأنه يمثل مظهرا على تشوه الحياة السياسية في البلاد. منظمة الصحة العالمية تحذر من أن إصابات كورونا الأسبوعية في العالم سجلت رقما قياسيا نصفها في الأمريكيتين. الرئيس الأمريكي المنتخب جو بايدن يقول إن الجائحة تزداد سوءا على الرغم من وجود اللقاح. مشاهدينا دائما للمزيد تابعونا على صوت العرب tv.com. شكرا لكم وإلى اللقاء.